السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مباشرة وبدون مقدمات، في عالم الطب الحديث ورغم كل التقدم بالأدوية والتقنيات، ما زال هناك كنوز طبيعية علاجية مذهلة، ومن بين هالكنوز يبرز الثوم والبصل كأحد أقوى الثنائيات النباتية يلي فعلا بتثبت كل يوم مدى فعاليتها بدعم صحة الجسم وتنظيف الشرايين وتحسين وظيفة الكبد، وأيضا مساعدة الجسم للتخلص من مقاومة الأنسولين. طيب، ما هي أفضل طريقة لتناول الثوم والبصل؟ لأقصى استفادة صحية يفضل تناول الثوم النيء على الريق صباحا بعد فرمه وتركه لمدة 10 دقائق قبل بلعه، وهالشي بفعل مركب الأليسين. أما البصل فينصح بتناوله طازج مع الوجبات، خاصة مع الغداء والعشاء. الطهي الزائد يقلل من الفوائد، لذلك يستحسن إضافته نيء أو مطهي بشكل خفيف. الجمع بين الثوم والبصل يوميا يساعد بتنظيف الشرايين ودعم الكبد وتحسين مقاومة الأنسولين بشكل طبيعي ومستمر. من الأخطاء الشائعة اللي بتفقد البصل والثوم قيمتهم هو طهيهم بدرجات حرارة عالية ولفترات طويلة، أو تناولهم مباشرة بعد الفرم بدون انتظار. هالشي بيخرب مركبات الكبريت الفعالة مثل الأليسين. أفضل طريقة صحية هي فرم أو سحق الثوم وتركه لمدة 10 دقائق قبل تناوله، وإضافة البصل ني أو مطهي بشكل خفيف. وعند تناولهم يفضل عدم خلطهم مع مكونات تقلل الامتصاص مثل الحليب. بهالطرق البسيطة نحافظ على فعاليتهم ونضمن أفضل استفادة علاجية. أحدث الدراسات أشارت إلى أن الثوم والبصل يساهمان بخفض ضغط الدم وتحسين مستويات السكر التراكمي وتقليل الدهون الثلاثية والكوليسترول السيء LDL. وأكدت الدراسات دورهم بتعزيز وظائف الكبد وتقليل الالتهابات المزمنة. النتائج تثبت أن استخدامهم المنتظم كجزء من النظام الغذائي هو ليس مجرد تقليد شعبي، إنما تدخل مدعوم بالعلم والدراسات والأبحاث. ورغم فوائد الثوم والبصل، يجب الحذر من الإفراط بتناولهم عند مرضى القرحة المعدية والأشخاص الذين يتناولون مميعات الدم مثل الوارفارين والأسبرين، والأشخاص اللي عندهم مشكلات واضطرابات نزيف. طيب، كيف ممكن تخفيف الرائحة اللي بيسببها تناول الثوم والبصل؟ لدمج البصل والثوم بنظامك الغذائي بدون إزعاج المعدة أو التسبب برائحة قوية، ممكن تقطيع الثوم لشرائح صغيرة وبلعها مع كوب ماء صباحا على الريق بدون مضغ، بالطريقة اللي حكيت عنها من شوي. أما البصل فيفضل تناوله مع الخضار الطازجة أو في السلطة مع عصير الليمون، وهالشي بيخفف من رائحته. بإمكانك أيضا تحميص شرائح الثوم بشكل خفيف بزيت الزيتون وإضافتها للأرز والشوربة. استخدام الثوم الأسود المخمر خيار رائع بطعم خفيف ورائحة أقل، والغرغرة بالماء مع نقطتين من عصير الليمون بعد الوجبة تخفف من الرائحة وتنعش النفس. وطبعا تنظيف الأسنان والفم بفرشاة الأسنان والمعجون بعد حوالي 10 دقائق من تناول الوجبة. الأشخاص اللي معدتهم حساسة يفضل طهي البصل بشكل خفيف قبل تناوله، وتناول الثوم مع اللبن الزبادي. ولتقليل الرائحة أيضا ممكن مضغ بقدونس أو شرب شاي النعناع بعد الوجبة. بهالطريقة تحصل على الفوائد الكاملة بدون إزعاج أو آثار جانبية مزعجة. إذا كنت عم تفكر يكون البصل والثوم جزء من نظامك اليومي بطريقة ذكية ومفيدة، فهي بعض الوصفات اللي ممكن تغير قواعد اللعبة، مثل وصفة ماء الثوم الدافئ بصباح كل يوم. افرم فص ثوم ناعم صغير وانقع الشرائح بكوب ماء دافئ لمدة 10 دقائق واشربه على الريق. هالطريقة تعزز المناعة وتنشط الكبد. بإمكانك أيضا تعمل زيت الثوم المنقوع. اهرس 4 فصوص ثوم وضف لها ملعقتين 10 ملي من زيت الزيتون البكر الممتاز واتركها يومين. وممكن تضيف الزيت والثوم للسلطة فيما بعد وللخضار. أما البصل فبإمكانك تجرب مربى البصل الأحمر مع الخل البلسميك والعسل الطبيعي كإضافة غنية بمضادات الأكسدة على الفطور أو العشاء. لسه بدي أخبرك بأنه البصل غني بمركب الكروم اللي بيساعد على تنظيم سكر الدم، والثوم فيه سيلينيوم بيدعم الغدة الدرقية. والثوم والبصل بيدعموا نمو البكتيريا النافعة في الأمعاء، وهالشي بيساعد على الهضم
وتعزيز وتقوية المناعة. والسر دائما بالاستخدام اليومي المعتدل وليس الكمية الكبيرة. الثوم والبصل مثل طلقات ناعمة بتمشي الدم بالشرايين. المركبات الكبريتية الموجودة فيهم مثل الأليسين بتخفف الالتهاب بجدران الأوعية وبتساعد على تنميع الدم وبتمنع الجلطات. إضافة لذلك بيساعدوا على خفض ضغط الدم وتوسيع الشرايين، وهيك بيصير تدفق الدم أفضل وخطر الجلطات بيقل بشكل كبير. الكبريت الموجود بكثرة بالثوم والبصل ليس معدن فقط، هو بيشتغل كفرقة لتنظيف الكبد، وبيحفز إنتاج أنزيمات إزالة السموم، وبيعزز إفراز الجلوتاثيون، وهو أقوى مضاد أكسدة بجسم الإنسان، وكل ذلك يدعم وظائف الكبد ويسرع التخلص من السموم ويحسن عمليات استقلاب الدهون والسكريات. الثوم والبصل مليانين مركبات قوية بتهاجم البكتيريا والفيروسات والفطريات. الأليسين في الثوم والكرسيتين بالبصل بيمنعوا الميكروبات الضارة من التكاثر وبدون ما يؤذوا البكتيريا النافعة اللي بتعيش بأمعائنا، وهالشي بيميزها عن أدوية المضادات الحيوية. الأليسين والكبريت العضوي ما بيسببوا مقاومة جرثومية وما بيأثروا سلبا على المناعة، بالعكس تماما بيشتغلوا كخط دفاع أول وبيعززوا المناعة، وما بيسببوا مشاكل بالمعدة ولا تحسس، خاصة إذا تم تناولهم باعتدال وبطريقة صحيحة. دراسات عديدة أثبتت أن الثوم يخفض الكوليسترول الضار LDL والدهون الثلاثية تريغليسيرايد، وأنه بيرفع الكوليسترول الجيد HDL وبيقلل من أكسدة الكوليسترول واللي هي السبب الرئيسي لتضيق الشرايين. والبصل كمان بسبب احتوائه على الكرسيتين بيأمن نفس الفوائد وبشكل قوي وكبير. الثوم والبصل بيساعدوا على حماية الكبد من الالتهاب والتلف، فتناولهم بيقلل مؤشرات الالتهاب مثل CRP، ALT، AST، وبيساعدوا الكبد على تجديد خلاياه. وهالشي مهم جدا للأشخاص اللي عندهم كبد دهني أو أنزيمات مرتفعة بدون سبب واضح. والاستمرار بتناولهم ممكن يرجع الكبد لوضعه الطبيعي ويقوي قدرته على تنظيف الجسم من السموم. أما مقاومة الأنسولين، فالثوم والبصل يعززان من استجابة الخلايا للأنسولين خاصة بالكبد والعضلات، وهذا الشيء بيساعد على ضبط الجلوكوز بالدم، والنتيجة استجابة أفضل للأنسولين وانخفاض تدريجي بمستويات السكر وتقليل خطر الإصابة بالسكري نوع ثاني. وبعالم مزدحم بالأدوية والمكملات الغذائية ممكن يغيب عنك أنه الحل موجود أمامك وبمتناول اليد. فص ثوم، قطعة بصل، توقيت ذكي، واستمرار لبضعة أسابيع بشكل يومي وبعدها بشكل متقطع كل عدة أيام. ممكن تشوف فرق حقيقي بنشاطك وتحاليلك وصحة قلبك وكبدك. انت مانك بحاجة لوصفات خارقة ولا برامج معقدة، انت محتاج فقط لقرارات بسيطة لكن هامة جدا تبدأ فيها يومك. الثوم والبصل مو بس نكهة وفائدة، إنما أدوات شفاء وعافية حقيقية. شاركوا الفيديو مع من تحبون من أصدقائكم وأحبائكم لتعم الفائدة والخير، ولا تنسوا الضغط على زر الإعجاب والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس والإشعارات واختيار الكل ليصلكم كل فيديو جديد. أرجو أن أكون قد وفقت في تقديم الفائدة لكم جميعا، وأرجو من كل من يحبني ويتابعني أن يدعو لروح أمي الحبيبة الغالية أم نوار بالرحمة والمغفرة. شكرا لفريق الإعداد بقناتي، وأخص بالشكر زوجتي الفاضلة الدكتورة أكابر خضور علي، استشارية بالأمراض الباطنة والغدد والسكري، والتي نعمل سويا كأطباء بصناعة محتوى قناتي معتمدين على دراستنا وبحثنا المستمر. قناتي والفيديوهات التي أقدمها هي لغرض التثقيف فقط، ولا تعد بديلا عن المشورة الطبية المتخصصة. استشر طبيبك دائما للحصول على أفضل نصيحة طبية لحالتك، ولا تقم بتعديل جرعة الدواء بدون استشارته. اكتبوا بالتعليقات الاسم وفي أي بلد تقيمون، دعموا قناتي بالمشاهدات واللايك والتعليقات، وشاركوا الفيديو. شكر كبير ومحبة كبيرة لكل من يدعم قناتي من خلال ميزة شكرا، وأيضا من خلال ميزة الانضمام. أحبكم جميعا، عائلتي الجميلة، عائلة الدكتور نوار علي، بحفظ الله ورعايته.